السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا المشروع، هذا المشروع اللي كيتواجد في مدينة الفردوس. بالنسبة بزاف الناس كاينين ما عارفينش فين جات هذه مدينة الفردوس. المهم هذا المشروع كما كتشوفوه راه ان شاء الله التسليم ديالو من دابا عام 2026 ان شاء الله غادي يكون التسليم. بالنسبة للمكتب ديالهم، هذا هو المكتب ديالهم، كاين في عين المكان. يعني اول حاجة كتدخلوا المدينة كتلقاو المكتب ديالهم حاطينه في وسط يعني الدخلة ديال المدينة. وهاد المدينة هذه قريبه للمنزه، قريبه لعين عوده، وقريبه لتماره. بالنسبة لهاد المناطق كاملة وهاد المدن كاملة الجديدة يعني كتعتبر نواحي تماره. بالنسبة شحال كتبعد على مدينة تماره، عندكم 25 دقيقة بالسيارة. اذا هاد المشروع هذا فيه هاد الشقق هادو، هذه الشقة النموذجيه. بالنسبة اللي باغي يعرف هاد الشقة الثمن ديالها ويعرف شحال فيها هاد الغرف، بقاو معنا باش تعرفوا كاع المعلومات. وبالنسبة ان شاء الله غادي نخلي لكم النمرة ديال هذا المشروع هذا. هذا مشروع الضحى. هنايا كما شفتوا في الاول الفيديو راه وريت لكم فين جا المشروع، جا في واحد المنطقة اللي هي مزيانه. وبالنسبة للدوبليكس اللي كان ب 25 مليون راه كلشي تباع، ما بقى حتى شي حاجة. اذا هذا مشروع جديد اللي داخل في الدعم جديد اللي كتعطي لكم الدولة، واحد الدعم اللي هو مباشر ديال 7 المليون. بالنسبة لهاد الشقة هذه كما قلت لكم، هذه الشقة النموذجيه من طبيعة الحال ما كتعطى لكمش بحال هكذا، هذه غير فكرة كتاخذوها وتعرفوا كيفاش غادي تنسقوا الالوان والديكورات ديال الشقة ديالكم. اذا هاد الشقة فيها 4 ديال الغرف، صالون، مطبخ وجوج حمامات. اذا هذا المشروع كذلك مزود بالمصعد، فيه المصعد وفيه كما قلت لكم 4 ديال الغرف وصالون ومطبخ وجوج حمامات، والثمن ديالو هو 39 مليون. بالنسبة مع ديك الدعم راه كتقام عليكم 32 مليون. اذا هذا المشروع هذا ماشي سكن اقتصادي، هذا يعني بحال قلت متوسط، وال finition ديالو زوين. غادي تشوفوا كاع كيفاش دايرة هاد الشقة هذه متيوله، يعني حتى الفصاله ديالها جات زوينة. هانتوما غادي تشوفوا كلشي على عينكم. اذا بالنسبة لاي استفسارات اخرى ما قلتهاش لكم في هذا الفيديو هذا، حطوها لي في هذا الفيديو هذا. رحنا كنرحبوا باستفساراتكم وداكشي كامل اللي بغيتو تعرفوه كتبوه لنا في اسفل هذا الفيديو، ان شاء الله نجاوبكم عليهم لما لا. اذا كما شفتوا الدخلة ديال الشقة فيها ديك الصالون، وكاين هاد البلاصة هادي فين تنزلوا الطابله ديال الماكلة ديالكم. هنايا كاين المطبخ اللي المساحة ديالو معقولة، هانتوما غادي تشوفوا كلشي، صورت لكم كلشي. مطبخ اللي جا على شكل طولي. اذا الزليج المستعمل داير هذا mat، ماشي ديك الماركة اللي كتلمع. بالنسبة للارضيه فيه الزليج اللي كتلمع. انتم تشوفوا الجودة ديال الزليج اللي يعني اللي في الارضية زوين. هنايا كما كتشوفوا يعني كيعطيو لكم هكا بجوج بلاكارات من الفوق وبلاكارات من التحت. اذا انتم كتشوفوا راه مفرشينها باش تعرفوا يعني كيفاش غادي تهز لكم فريشاتكم، داكشي كل احتياجاتكم. راه فيها الثلاجة، فيها الفران، زعما هزه لكم، اما هادشي راه ما غاديش تعطى لكم، يعني غير كيوريوكم بان راه كوزينه راه هزه الثلاجة والفران. وكما كتشوفوا هنايا كل يعني كل غرفة عندها الشرجم ديالها، التهويه ديالها. اذا هاد الشقق هادو ب 39 مليون مع الدعم ديال الدولة غادي تقام عليكم ب 32 مليون زائد مصاريف التوثيق والمسائل ديالكم. 32 مليون هو ثمن ديال هاد الشقة مع الدعم المباشر. اذا هنايا كما كتشوفوا كاين هاد l'espace ديال salle à manger فين كتحطوا المسائل ديالكم. اذا الغرف هذه جو من مور هاد المطبخ، يعني مزيانه هاد الفصاله هذه جات يعني غرفة الجلوس حدا الصالون، ومن بعد الغرف ديال النوم هذه جو مطرفين. هنا كما كنوري لكم كاين interphone. هنايا غادي نبداو بالحمام الاول. هاد الحمام هذا صغير ولكن راه يعني المسائل ديالو كاملة فيها، فيه la chasse، فيه هاد لافابو الصغير. انتم كتشوفوا كلشي واضح في الفيديو. اذا هذا المشروع هذا كيتواجد في مدينة الفردوس، ما بعيدش بزاف على مدينة تماره. كاين طاكسيات بالنسبة لهذه ساقسي، كاين طاكسيات كبار. وكاين الطوبيس، يعني الطوبيس كيديكم يعني كيدوز على هاد المدينة، كيدي العين عوده، قريبه لكم عين عوده، قريب لكم المنزه، وقريبه لكم تماره، وقريبه لكم تامسنا، جات في الوسط. يعني هاد المدن كاملة قريبه. حتى الرباط راه قريبه، بالنسبة للرباط عندكم واحد 45 دقيقة بالسيارة. اذا هاد المشروع كما قلت لكم كيتواجد في مدينة الفردوس، قريب لكم جميع يعني هاد المدن هادو اللي قلت لكم، قريبه تامسنا، قريبه المنزه، قريب لكم عين عوده، قريبه لكم تماره. اذا 4 الغرف اخوتي، 4 الغرف ديال 3 ديال النوم، وحده ديال غرفة الجلوس، وكل واحد يستعملها كما بغى. هذه الغرفة الثانية، وريت لكم الحمام. هذه الغرفة الثانية، والمساحة ديالها كما كتشوفوا راه حاطين لكم بلاكار، حاطين الفراش، حاطين الكوافوزات، يعني راه مساحة معقولة، كل حاجة كتحط في بلايصتها، راه يعني شقه او غرف اللي هما متولين. هذا الحمام الثاني، بالنسبة لهذا الحمام الثاني راه كبير شوية، هذه المساحة ديال يعني ديال الدوتشه راه كبيرة، اللي باغي يعمل شي تغييرات راه ممكن تهز لكم البانيو، بالنسبة اللي باغي البانيو، وتقدروا تديروا هكا الزاجه ديال الدوتشه باش الماء ما يخرجش. وبالنسبة كما قلت لكم هذا المشروع هذا بالنسبة بزاف الناس كيسقسيو هاد المدينة الفردوس السكنة فيها هي مازال خاوية شوية، ولكن اللي باغي ال calme وباغي الهدوء راه مدينة يعني اللي فيها الهدوء، وكاين الطاكسيات مازال ما كاينينش بالنسبة للداخل ديال هاد المدينة، الطاكسيات الصغار ما كاينينش، كاين غير طاكسي كبير كيديكم حتى لحدا المكتب البيع اللي وريت لكم في الاول. ويعني هاد المدن هادو من الافضل الانسان تكون عنده السيارة ديالو. اذا هذه هي الشقة ديال الوليدات، حتى هي هزه البلاكار، هزه جوج فراش، هاد الغرف كاملين بالنوافذ ديالهم، يعني عندهم الغرف كل حاجة بالنافذه ديالها التهويه، يعني مفصلة مزيان. هي حتى هي هزه واحد البيرو صغير، فيها جوج فراش وبلاكار. بالنسبة يسقسيوني واش كتعطى بالبلاكارات، لا كتعطى عادية. هاد البلاكارات نتوما يا كتزيدوهم يا كتشريوهم هكا واجدين. اذا نتمنى تكون كاع المعلومات اللي بغيتوهم قلتها لكم في هذا الفيديو هذا. اللي باقي ما فهمش مزيان هاد المدينة فين جات، او باغي شي معلومات اخرى ما قلتهاش، يكتبها لينا في اسفل هذا الفيديو، وضعوا الزر like هكذا باش الفيديو يوصل لناس اخرين. وكنشكركم بزاف، وكنتمناو دائما نكونوا كنجيبوا لكم مشاريع اللي هي بثمن مناسب، لان كاينين بزاف مشاريع في تماره ولكن اثمنه باهظه. الا نزلناها في القناة الناس كتبقى تقول ان اش هاد الاثمنه، مع ان تماره معروفة باثمنه باهظه، اثمنه غالية بزاف في العقار، لا الجديد ولا القديم، يعني الاثمنه غالية بزاف. لذلك كنحاولوا نشوفوا مشاريع اللي هي في نواحي تماره وباثمنه اللي هي مناسبة، ما كتفوتش هكا 35 40، يعني بحال الثمن ديال هاد الشقة هذه ب 39 مليون، وكتقام يعني اللي غادي تخلصوها هي 32 مليون بالدعم المباشر اللي كتعطي لكم من طرف الدولة. اذا نتمنى هذا الفيديو نال رضاكم، خليتكم على خير الى فيديو لاحق باذن الله. وان شاء الله راه جاي فيديو اخر غادي نحطو لكم ديال دوبليكس، اللي ما باغيش الشقة هكا باغي دوبليكس يعني فيه جوج étages، راه ان شاء الله مور هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحطو لكم. اذا خليتكم على خير، ما تنساوناش من زر like والاشتراك في القناة هكذا باش توصلوا بكل جديدنا. تبقوا على خير، بسلامه.